الطريق الاقليمي بقى زي المقابر، بس الفرق الناس بتخش برجليها. النهارده حادث تاني، ميكروباصين اتصدموا في بعض عند كارتة الخطاطبه، ناس كانت راجعه لاهلها بناس كانت بتحلم توصل وترجع لبيتها وناسها. الناس كانت فاكره الطريق امان، لكن 8 ارواح طلعوا لربنا والباقي بين الحياه والموت. السؤال اللي محدش بيجاوب عليه، ليه الطريق دوت لسه شغال؟ ليه سايبينه يقتل في الناس؟ ده مش طريق، دي مشرحه مفتوحه، مقبره بتمشي على 4 عجلات. الطريق الاقليمي لازم يتقفل فورا، كفايه جنازات، كفايه دموع، كفايه دم على الاسفلت. كل يوم حد بيموت، كل يوم اهل بيدفنوا حبايبهم، كل يوم اهل بيدفنوا ناس غاليه عليهم، كل يوم اهل بيفقدوا ناس غاليه عندهم، كل يوم في دم. واخره الطريق دوت ايه؟ بتمنى ان الطريق دوت يتقفل. كفايه وجع قلب وكفايه بجد اللي بيحصل فيه. الطريق دوت خطر بجد بجد. بتمنى الطريق ده يتقفل وكفايه كده. وبتمنى اي سواق يمشي في الطريق دوت او غيره يتعمل له تحليل مخدرات. تحليل مخدرات، لو اثبت ان حد بيشرب الزفت المخدرات ديت، اقعد في بيتك احسن، ما تشتغلش. لو هتخرج تاذي وتموت في الناس، اقعد في بيتك. على فكره يا جماعه، الحوادث مش في الطريق ده بس، الحوادث في كل مكان، بس الطريق دوت خصوصا في مشاكل المفروض يقف. الطريق دوت يتقفل لحد ما يتحل خالص. بنتمنى الطريق ده يتقفل. بس هرجع واقول، الحوادث مش في الطريق ده بس، العالم كله في حوادث، بس الطريق دوت اخيرا بدات تكتر في الحوادث وتظهر عشان السوشيال ميديا. بس بتمنى من ربنا انه يتقفل. وهرجع واقول ان مصر احسن بلد في العالم. شرف يا جماعه.